بسم الله الرحمن الرحيم. حبيت الفيديو هذا نوريكم quelques astuces. Donc ثم plusieurs astuces باش نخدمو بهم les cours. À chaque fois وين نتفكر astuce باش نحاول نهبطها باش يستفيدوا منها الاغلبية نتاع الزملاء. باهي، اول حاجة باش نبداو بال site هذايا جير هذايا. Donc موجود الرابط نتاعو en principe باش نكتبو في اخر الفيديو ال lien نتاعو. Donc ال site هذايا يمكننا باش نعملو des engrenages. Donc اول ما تحل ال site تنزل على الرابط هذايا باش يجيك ال plan هذايا. Donc تحب تصور des engrenages، donc تصور تنزل على ال souris كيما هكا وتعمل cercle كيما تحب، هي باش تخرج automatiquement engrenage، والكبر هذاك حسب ال diamètre نتاع ال cercle باش تعملها. Donc ناخذ مثلا l'engrenage هذايا. Donc كي نعملو انا خط باش ورقتي ننزل انا في اي partie، باش نعاود كي ننزل لهنا ولا هنا في اي zone ننزل ونمشي. Donc هذايا باش يتحكم في ال vitesse نتاع ال roue dentée. نحب نشوف l'animation، ننزل على play تبدا تدور. Donc لهنا باش نستعمل transmission، كي نحب نوقف الواحد ننزل للبر. تو باش نستعمل انا ال chaîne، transmission par poulie، par chaîne et pignon، pignon et chaîne. Donc باش ننزل للبرا نعمل اي خط يجمع ال deux roues dentées هذوما. Donc وحدها automatiquement باش تجيني chaîne، باش نعمل animation تبدا تدور. Donc نجي لهنا باش نزيد نصعب فيها شوية، نعمل deuxième roue نحطها في الوسط لهنا deux étages، نعمل واحدة أخرى هنا par exemple، ونعملو par exemple واحدة اللي هنا أكبر شوي. هذوما باش نعملهم par engrenage، ونعمل واحدة لبرا ونركبها مع هذه ونربطهم deux roues نقصد هكا من بعيد. ايه ومن بعد نعملو l'animation. Donc هذه l'animation par engrenage و par pignon et chaîne. ال vitesse نتحكم فيه بهذا، ال sens كيف كيف نجم نختار ال sens ونكبر في ال vitesse par exemple بالطريقة هذه. نجم نعمل une autre roue هكا كيما tendeur. Donc باش نتحصل على ال transmission هذي، juste ننزل على play باش نشوف ال transmission هذي. باهي نحب نفسخ نستعمل حاجة أخرى. Donc il suffit ننزل على هذي، هذي باش تفسر لك تعريف، وهذي باش تحطها في ال cloud، معناها باش تحطها télécharger ها في ال compte تاعك. Donc نفسخ ننزل على هذي، juste ننزل. Donc c'est très simple، نجم les chaînes juste نعمل engrenage، لازم نعمل deux étages. Donc هذوما قراب ياسر في les étages، c'est très simple في l'utilisation، خفيفة برشا. Donc نجمو نخدمو بها اي type d'engrenage. Donc هذوما تحب تعمل لهم animation، juste تعمل sens de courroie، نجم تعمل deux enchaînements كل واحدة بال type نتاعها. باهي ثماش كان هذه اونلاين، تخدم اونلاين. اذا كان قص الانترنت تبقى تخدم. بالنسبة لهذه ما نجمش نعمل création d'autres modèles، نجم نحضرها الموديل اللي ما عندوش انترنت في القسم ومن بعد يجربها، معناها الموديل هذيك باش تبدا تخدم حسب ال fonctionnement اللي يحضر في الدار. اللي عنده انترنت يلزم ينجم يعمل création directe في الصاله. باهي ثم un autre site plus intéressant، هذا ايش يعجبني فيه très simple، واضح très simple، ما فيش حاجة تعقيدات. ثم site في اكثر précision باش نحط لكم الرابط نتاعو، هو générateur gear، هو يقراوها gear، geargenerator.com، باش نحط لكم الرابط. Donc هذايا ال site هذا plus compliqué، فيه برشا des options. Donc اللي هنا اول حاجة انا شو اسمه ال fond هذايا ديما يقلقني. Donc عندك trois couleurs، يا ال fond هذا par défaut والا هذا والا foncé. Donc انا ديما نحب تكون اقرب الورقة نتاعنا. عندك هذه les options de gris. الشبكة هذه تنجم تنحيها. هذه guide d'engrenage، هاك les cercles هذوك تنجم تنحيهم. تنجم تنحي هنا les références تاع engrenages، تنجم تخليهم زاده كيما تحب. به، هنا par défaut réinitialiser، par défaut نبداو ب clear. Donc par défaut باش تجينا كيما هكا. به، احنا باش نتحكمو توا في ال vitesse، vitesse de rotation، commencer، arrêter. هذا باش يوريك ال vitesse de rotation، nombre des dents. لهنا عندي هنا في ال cas تاعنا عندنا 10 dents، هاو مكتوبة لهنا nombre de dents 10 dents engrenage interne. بالطبيعة نجم نزيد les dents، نجم ننقص، نتحكم فيه. Donc حسب، وال vitesse كيف كيف، نجم نزيد ال vitesse، نكتب ال valeur اللي نحب عليه، نجم نعملو حتى 60. Donc نتحكم فيه كيما نحب. به، donc لهنا اش نجمو نعملو بيه؟ برشا حاجات. هذا par exemple انا ثم exercice في ال chaîne de transmission خدمته بال site هذا. Donc لهنا كان تتذكروا ال exercice متاعنا هذايا، exercice 1، عندي trois pignons، عندي ال nombre de dents نتاعهم. هذوما خدمتهم بال site هذاك. نحب نعملهم animation، donc وقت اللي ننزل، هذوما خدمتهم بال site نتاعنا هذاك. L'image هذيا l'image GIF، ما استعملتش الفيديو خاطر الفيديو ياخذ برشا espace. Donc l'image GIF اخف واسهل في ال fonctionnement. Donc واللي يحب يستعمل الفيديو عادي، ينجم يستعمل enregistrement vidéo نتاع l'animation. Donc هذا l'exercice، les nombres des dents حسب les données مستعملتهم، تحكمت فيهم بال site متاعنا هذا اللي كنا نشوفو فيه تو. Donc هذا يحدد لي ال nombre de dents. Par exemple هذايا نبدلها من 4، نعمل par exemple 14 dents. به، diamètre primitif وال pas هذيك مش باش نتحكموا فيه. هنا تلاحظوا اللي الحجم كبير، نجم ننقص في ال taille. هنا عندي l'échelle، باش نقص في l'échelle باش تبعد شوية. نجم نزيدو un autre، ajouter nouveau، نزيدو واحدة أخرى. هنا كي نعملو sélection باش يعطيني les paramètres نتاع هذيك، نعمل sélection نتاع هذه، les paramètres نتاع الأولانية. مثلا هذه باش نبدلو les nombres des dents، نزيدو في les nombres des dents، نعملو مثلا 20. Donc تشوفوا بالطبيعة الحجم باش يتبدل. هنا commencer rotation كبيرة برشا، 60، نعملو 20 ولا 30. 30 برشا déjà. واحنا ماشي نجمو نتحكمو فيها. باهي، بعد ما عملت هذايا نحب نعمل train d'engrenage، نجم نزيد واحدة أخرى ونعمل train d'engrenage، نتحكم في nombre des dents كيما وريتكم. هذوما les paramètres كل تنجم تتحكم فيهم. تتحكم في ال nombre des dents وتحكم في الواحد، ومن بعد تحب هذوما تخرجهم. كيفاش باش تخرجهم هذوما؟ لازمك un logiciel اللي يصور لك l'écran، يعمل capture d'écran sous forme de vidéo. Donc موجودين برشا انواع من les captures d'écran sous forme de vidéo. Donc استعملت ال méthode هذيك simple. هنا عندك، خاطر عندك méthode لهنا لكن payante، هنا téléchargement هذا payant، ما تنجمش تعملها gratuit. Donc الحل الوحيد تعمل capture d'écran، وهذه اللي عملتها انا ونجحت العمليه. Donc c'est très simple، نعملو capture d'écran sous forme d'une vidéo. بعد ما نعمل capture d'écran نمشي لل convertisseur، ثم des convertisseurs en ligne gratuits. مثلا انا استعملت هذا Convertio، هذا كيف كيف نحط لكم الرابط نتاعو، c'est gratuit. تحط هنا، تحط ال fichier نتاعك اللي باش تعملها وتعمل conversion. هذه on هذه و directement ثم bouton quelque part convertir ويعمل conversion. Sinon ثم plusieurs d'autres sites يعمل conversion vidéo MP4 en GIF ولا vidéo en GIF، تكتبها في الواحد يجيك plusieurs types de conversion en ligne و gratuit وما فيهم حتى مشكل. Donc هذا grosso modo quelques astuces. ان شاء الله المره الجايه نحكيو على ال capture d'écran وال vidéo، وكل ما نتفكر حاجه نوعدكم اللي نهبطها في ال site باش الزملاء ينجموا يستعينوا بها. بالكش ثماش افكار اخرى ابداعيه اكثر من الحكايه اللي عملتها انا. في ال site هذا، نجمو نستعملوها في الدروس متاعنا في les engrenages. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.